حاضر شايفك بعيد حاضر وانت القريب حاضر انت حاضر مهما فيك حاضر شايفك بعيد حاضر وانت الحبيب حاضر Thank you.
أنا زعلان لأن في عدد زيكم موجود بره. فيعني ده رأيي اللي كنت بنادي فيه في مصر طول عمري، إن إحنا زي ما بنبني استادات للكورة نبني أرينات للغنى وللشباب يغنوا وينبسطوا فيها. إحنا الطفل المصري ما عندوش فرصة غير إنه يلعب في الطرقة بتاعت بيته. لو نزل الشارع مش هينفع. مفيش حديقة طفل بين بيته وبيت. والكرة عندنا يعني يعلم الله يعني. فيعني نتمنى يعني ان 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 5% من استادات الكرة في مصر تلعب كرة بالنهار وتغني بالليل. وده ممكن جدا.